الأصدقاء السلام عليكم. آه، أنا بعدا صراحة كان سائل واش الصحفيين الجزائريين واش اسكي ils ont la notion de ce qu'est le journalisme d'abord واش ما عايشينش واش parce que quand on est journaliste on ne doit pas être simplement journaliste sportif. خصنا نكونوا على علم على لا بوليتيك انترناسيونال، داكشي اللي واقع في البلاد وداكشي في الريجيونال اونتر لي بيي فوازان على شال انترناسيونال، نكونوا عارفين معلمين باش نتكلموا على واحد. باسكو ملي كتكلم ملي الصحافه الجزائريه، باسكو تي اي اس اس ان جورنال الجيريان، اليوم كاينين دو جورنو الجيريان كيتكلموا على لا كوب دو موند 2030، l'organisation de la Coupe du Monde 2030. وهاد الصحفيين الجزائريين نورمالمون خصهم يكونوا على علم que l'organisation de la Coupe du Monde 2030 باش نطلبوها خصو يكونوا هاد الناس يكونوا على علم على الميدان في الجاري في الميدان السياسي. واش هاد الاسئله هاد ملي كيقول بحال دابا انت قراها Mondial 2030, le Maroc pas sûr de présenter une candidature maghrébine. Il n'y a pas à se poser cette question. Cette question, هاد الجملة ما خصهاش تقال، ما خصهاش تقال. راه هما عارفين باللي ما يمكنش تكون une candidature maghrébine إلى الميدان السياسي ما تنقاش. واش لا يعقل دابا، لا يعقل بحال الا حنايا المغرب غادي ينوض دوك الاعتقادات ديالو اللي هادي 40 عام، هادي كتر من 40 عام، وهو كيقول راه كاين واحد المشكل ديال الصحراء خلقاتو الجزائر خصها تفكو معنا، وحنايا غادي نوضو دابا غادي المغرب غادي يقول سي انكونسوفابل. هذا شنو كنقول هاد الجورناليست الجيريان والله ما عند بوهم عقل اللي غايقول لك زعما المغرب غادي يبغي الجزائر، يقول الجزائر ويقول تونس. تونس بون جو مونفو، انا نقول الجزائر اجي نشاركو بحال الا حنايا حنا غادي نقولوا العالم كله غنقولوا ليه الجزائر ما عندها حتى مشكل مع قضيه الصحراء، ماشي هي اللي حنا عيطنا ليها نجي نشاركو في لا كوب دو موند، اجي نشاركو في لا كوب، نشاركو نديرو كوب دو موند 3 دول. واش يعقل هادشي؟ الهضره هادي كتقال المغرب غادي ينوض يقول الجزائر اجي بحال الا حنايا on va dédouaner l'Algérie, on va dire au monde comme quoi l'Algérie c'est pas le problème du Sahara ne la concerne pas et on veut organiser avec elle la coupe du monde. ها هي هادي دابا. ودي سيروا تقفوا، سيروا قراو، سيروا شويه. مي جي جامي فيو موا دي جورناليست اوسي كون اوسي نول كو هادو. بالاخص هادوك الناس هادوك حتى من المغاربه ولا الجزائريين ولا اللي كيتكلموا على هاد لورغانيزاسيون ا 3 ديال لا كوب دو موند مع الجيري مع سميتو. عرفتي خصنا بدا نفضيو هاد مشكل الصحراء. الجزائر تفضي معنا هاد مشكل الصحة، صافي طلاشي البوليزاريو، والمغرب يعترف دوليا والامم المتحده بلي المغرب الصحراء مغربيه، والجزائر بنفسها تعترف هادشي. عاد ديك الساعه نوضو نتكلمو حنا على لا كوب دو موند ا 3 ولا ا 2 ولا بليزيور. اون بليزو سا انا ما غنتكلمش على حوايج اخرين. Parce que l'Algérie, il lui faut des terrains, il lui faut les infrastructures, beaucoup de choses. هادشي ما غندخلش فيه. انا كندخل غير في الميدان السياحي. غادي نوريكم واحد الارتيكل اخر حتى هو جزائري باش تعرفوا راسكم هاد الناس راه تسطاو. ها نتوما ان اوتر ارتيكل. هاد الارتيكل est toujours سي ان ارتيكل الجيريان، وغادي نوصل لكم لو سيت ديالو، فهمتيو؟ Voilà, حنا نقراو déjà ce qui est écrit là. Le Maroc avec l'Espagne et le Portugal, la Coupe du Monde 2030.
Alors que l'idée d'une candidature maghrébine à l'organisation du Mondial de 2030 a reçu un écho positif en Algérie et Tunisie, jusqu'au plus haut niveau politique, il n'y a rien de niveau politique, il n'y a rien eu, à part Zetchi, rien. Les politiques algériens n'en ont pas dit un seul mot. حيت عارفين راسهم هما شنو كيديروا. راه هادشي غير الصحفيين اللي بالكين كيحلوا فمهم. المغرب راه عمر ما غادي يقول للجزائريين اجيو، خص الجزائريين يجيو يتذاكروا مع المغرب ونقول لهم صفيو المشكل، حيت الا حنا الا غدا ولا غدا اتفقنا مع نضنا وقلنا ايه الجزائريين غنشاركوا، اش معناتها؟ كوم كو يا با ان بروبليم اونتر نو اي l'Algérie. يا با ان ديفيرون، يا با واحد المشكل ديال الصحراء اللي خلق الجزائر للمغرب، حنا غادي نوضو نسامحوا ليها، غادي صافي. وملي تسالي هاد لاكوب دي موند نقولوا والو كاع الوغ احنا لحقنا. حيت ما تنساوش بلي هاد المشكل الصحراء راه عنده 43 عام. 2030 شحال بقات ليها؟ 12 عام. نزيدو هاد 12 عام حتى هو ديال كيف دازت 43 غتدوز 43 عام، 12 عام اخرى. ايوا وملي تسالي 12، ملي غتسالي هاد 12 عام لحقنا ل 2030 غادي يبقى ديما نفس المشكل الصحراء. غادي يبقاو ديما حنا المشكل الصحراء ما يتفكش. لا نتوما غا وليتو غا كتخربقوا. والله ما كاين شي كوب دي موند مع الجزائر مع حد المشكل الصحراء كاين. هذا دياسبورا صحراوي كيقولها لكم، الهوارب والعيون كيقولوا والله القسم اللازم الا ما كاينش شي اورغانيزاسيون اتروا مغربين tant que le problème du Sahara persiste. Mettez-vous ça bien dans la tête. Et nous, on préfère 1000 fois les Espagnols et les Portugais que les Algériens. Parce que c'est pas... des Z foot. C'est un site algérien. Les Algériens راه تسطاو راه حماقوا باغيين كيتحسب لهم. Je ne sais pas qu'est-ce qui... Bien sûr, c'est les journalistes. C'est des journalistes sportifs. فهمتي؟ C'est pas des journalistes, c'est des chroniqueurs politiques. Ils sont même pas au courant de ce qui se passe à l'échelle planétaire, à l'échelle régionale, à l'échelle internationale. اللي تابعين هما عقلهم على الكرة وصافي. الفرحة ديالهم يكون une coupe du monde à 3. ما عرفيش ديك الميدان السياسي واقع فيه. واش اجي حنايا المغاربه غادي نوضوا؟ واش الجزائر غترضى تحضر الراس هذه 40 عام وهي كتجرجر في هذا المشكل الصحراء؟ وبغيتو نتوما حنا غادي نقولوا ليها يلاه اجي شاركي نسمحوا لك. هذا حنا باقيين نديروا معاك لا كوب دي مود والو كاين مشكل الصحراء. ايش الله يهديكم، كونوا بعقلكم شويه بركه من n'importe quoi. Alors que l'idée d'une candidature maghrébine à l'organisation du Mondial 2030 a reçu un écho favorable en Tunisie et en Algérie, jusqu'au plus haut niveau politique, au Maroc, cette proposition ne fait pas l'unanimité. Et c'est vrai, elle ne fait pas l'unanimité parce que nous, on n'est pas prêts de pardonner. Qu'est-ce qu'on a y gagné? C'est pas histoire de on peut pardonner, bon. Mais qu'est-ce qu'on va y gagner? On va dire à l'Algérie, allez viens, participe, tu continues à nous faire chier dans l'affaire du Sahara. يادي غادي حنا نقولوا للجزائر لا جي تشاركي معنا، نشاركوا حنا بثلاثه الدول وبقاي ديما عاوتاني تشجع البوليزاريو وتسلحيه ولا يعقل. وكونوا شويه بعقلكم الله يهديكم. Allez va, c'est quoi ces journalistes de merde? Allez, à plus, portez-vous bien.